عسلامة شنحويكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اول حاجه حبيت نشكركم على التعليق نتاعكم على العصيده لاركونسيال وميرسي للناس اللي عملوا ديزلايك. مرحبا بالناس الكل. اليوم ان شاء الله مع بعضنا باش نعملوا دي ساندويتش بانيني للعشاء، حاجه خفيفه وسهله. اول حاجه ما تنساوش باش تشتركوا في القناه، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، سبسكرايب، ابونيفو. وتوا نبداو مع بعضنا في الوصفه. باهي لهنا انا عندي بور لي ساندويتش بانيني، عندي بور لو بان للخبز عندي 500 غرام فارينه، مغرفه كبيره خميره متاع خبز، مغرفه كبيره سكر، مغرفه صغيره ملح، مغرفتين كبار زبده طريه، وثلاثه مغارف زيت. اول حاجه باش نحط الفارينه في البول نتاع الخلاط. وسامحوني نسيت الحليب، وعندي الحليب الدافي لهنا اللي باش نخلط فيه، باش نحط الزبده والسكر والخميره مع بعضهم. هنا باش نحط الزبده، الخميره والسكر، باش نحط عليهم الزيت ونحط نعجنهم. هنايا بعد ما خلطت هذوكما مع بعضهم ترملت الفارينه نتاعنا ولات كي سابلي. باش نحط الملح، نحط الملح وباش نحط الحليب ونبدا نعجن. نزيد في الحليب، كان ما زازانيش الحليب نزيد عليه الماء. لهنا كيما العاده كيما قلت لكم انتوما والفارينه نتاعكم، كان الفارينه تشرب يعني الكونتيتي نتاع الحليب اللي هي 200 مليلتر تزازي، كان بلوتو كان ما تشربش ال 200 مليلتر هذوك ما يزازيو، كان تشرب نزيدوا عليها. هوني الفارينه نتاعي مازالت تستحق ليكيد، مازالت تستحق ماء. باش نبدا نزيد بشويه بشويه لين تطرالي العجينه، ما يلزمهاش تكون مكبوسه برشا عجينه البانيني. هوني عجينتنا سي بون تكملت، انظرولها لازمها تكون طريه هكا، طريه على الاخر والاستيك تتجبد معانا. فوالا توا باش نغطيها ونخليها تخمر. نتوما حسب الطقس اللي عندكم، طقس سخون ولا بارد، حكايه ساعه من زمان وتخمر ان شاء الله. فوالا نكبسوها بالكدا، ما نخليوش الهواء فيها باش تتنفخ بالكدا، ونغطيوها بمنديل. توا هكا نغطيوها ونبداو نحضروا الحشو نتاع البانيني نتاعنا. توا لهنا باش نحضر الاسكالوب نتاعي، الحشوه نتاع لي ساندويتش. عندي اسكالوب قصيته طروف صغار هكايا باش في سايتيبو، وشطر بصله قصيتها هكا مربعات زاده، والشطر الاخر خليته اون لاميل بالطول. عندي فلفل اكحل وملح، تابل وكركم، شويه كليل وزعتر لهنا، وشويه زيت زيتونه. الكليل وزعتر كما تعرفوا يبان ياسر الدجاج، دونك تبيكا باش نحطهم في القلايه يطيبوا ونرجع لكم. لهنا حطيت الزيت نتاعي يسخن، طريف زيت مش برشا، باش نحطوا البصل اون بوتي دي هكا، نحطوا البصل ونحطوا الاسكالوب، فلفل اكحل كركم وتابل، فلفل اكحل وملح والكليل والزعتر، باش نحطوهم يتقلاو مع بعضهم. لين يطيبوا.
باهي لهنا البنات خمرت العجينه نتاعنا باش نحيها. انظر ديجا هكا ما لصقتش، خمرت بالكدا باش نحيها ونحلها ونقسمها كعبر كعبر. باهي لهنا كعبرتهم باش جوست باش نخليهم يزيدوا يرتاحوا شويه، باش كي نحلهم الجلوتين نتاعهم يمشي معايا، خاطر ديجا تويكا مسيتهم برشا ما همش باش يلزمها العجينه ترتاح مليح مليح معنا. خليهم هكايا مغطين، نخليهم يرتاحوا حتى ربع ساعه ونبداو نشكلوا فيهم. لهنا عاودوا خمروا الخبيزات نتاعنا. عندنا زوز حلول، يا اما ناخذوها ونروليوها هكايا بالطريقه هذه، بالطريقه هذه روليناها هكاكا بالطول ونعملوا لها هكا شويه، نفرطحوها اكثر شويه، والا ناخذوا واحده كيف هذه ونحلوها شويه بالقلقال، نحلوهاش نحلوها هكا ونعملوها هكا كيما الباغيت اي اون ابلاتي ونعملوها هذه بالطريقه هذه. الزوز طرق يجيو. لهنا حضرت الخبزات نتاعي، الفور حطيته يسخن 200 دوغري، توا نحطهم في الفور ونخرجهم قبل ما نخرجهم ما يلزموش يكونوا حمر، يلزمهم يكونوا بيض. لهنا البنات الخبز نتاعنا تاب، انظر من اللوطه يلزم يكون هكايا ومن الفوق هكايا ويكون طري، انظروا له قداش طري. توا باش نحل ونحط في لاباغي نتاع البانيني. به اللي ما عندوش لاباغي هذيا نتاع البانيني ما يحيرش، فوق الغاز فوق قلايه شايحه ونظيفه، قلايه نتاع كريب مثلا، يحط الخبزه نتاعو يحشيها ومن بعد يحط فوق القلايه هذيك فوق الخبز يحط حاجه رزينه، نقولوا نحنا طنجره هكاكا فيها شويه ماء باش ترزن، باش الجبن يلصق في بعضه. فوالا توا نبدا نعبي في لي ساندويتش نتاعي ونحط. بون لهناش باش نعمل انا هذيك الدجاج انا فتفتو، عملته بدايه فتفتو بالكدا. البصل اللي قلت لكم عليه هك اللي قصيته اون لاميل، جبن مرحي وجبن سلايس تاع ساندويتشات وهريسه. باهي فما اللي باش نعملهم بالهريسه وفما اللي بلاش، ما نحبش المايونيز. باهي الخبز هذايا راكم تنجموا بالطريقه هذيا تخليوه يبرد، كيما تبداوش باش تعبيوهم الكل لي ساندويتش وتعملوا كونتيتي كبيره، تخليوهم يبردوا وتحطوهم في الكونجيلاتور وقت اللي حاجتكم تجبدوا قبل بمده وتعمروا لي ساندويتش نتاعكم. فوالا توا نبداو في الحشيه نتاع لي ساندويتش. هوني شوفوا الخبز قداش طري على الاخر. باش نحط فيه شويه هريسه والحشو زاده تنجموا تعملوا طن، تنجموا تعملوا فيه سلطه اللي تحبوا نتوما. باش نحط الدجاج نتاعي هكا تعبيت البصل لهنا يدينا نضاف، نخافوا من حتى شيء. باش نحط جبن مرحي وجبن سلايس باش نقسمها في 2 هكايا، وباش نحطها نعمر لي ساندويتش ونحطهم الكل مع بعضهم خاطر بثلاثه. لهنا حطيت لي ساندويتش نتاعي باش نسكر عليهم. لهنا حطيت في الموين، ما حطيتش في القويه برشا. طيب باش ندور شويه هكا ننزل عليها لين تطيب. لهنا حبيت نوريكم الطريقه اللي كي نحطوها فوق القلايه. نحط عليها بابي كويسون
ونجي لهنا طنجرة فيها شوية ماء سخون، شوية ماء باش ترزن، نشدها هكا باش ترزن عليها شوية، ومن بعد نقلب. هذه الطريقة اللي ما عندوش لاباغي نتاع البانيني. فوالا تاو زدت قلبت سوغ لا دوزيام بارتي هكاكا يرزن ويذوبك الجبن وهو يكمل يطيب الخبز نتاعنا. بون كيما تشوفوا مي بون خرج لي شويه جبن من غاديكا، مي جوست وريتكم الطريقه انظر كيفاش تفرطحت بالطريقه هذه. خبزتنا هنيا سي بون طابو، باش نحيهم ونحط الخبزات الاخرين. وهذوما لي ساندويتش نتاعنا حضروا كيما تشوفوا سي ناصر خبز طري على الاخر، حاجه خفيفه للعشاء وبنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه يا البنات وبارتاجي ولو ماكسيموم. نستنى كالعاده، نستنى تعاليقكم، نستنى الاستفاده منكم والاستفاده مني بيان سور، وان شاء الله في فيديوهات قادمين يا ربي. والسلام عليكم.